ضيفت عليه. ما كان ليأخذ أخاه في دين الملك إلا أن يشاء الله. جميل والله. نرفع درجات من نشاء وفوق كل ذي علم عليم. قالوا إن يسرق فقد سرق أخ له من قبل فأسرها يوسف في نفسه ولم يبدها له. يا الله يا الله. نعم يا سيدي. قال أنتم شر مكانا والله أعلم بما تصفون. الله الله الله. نعم يا سيدي.